لك روح من الجوع بخاطيه. لا ليرة بخطيه، طلع فيني بخطيه. بخاطيه انت من الجوع بخاطيه. وانا ما معي مجايات، جبتها تعملها بخطي. هاي هي. الله الله الله. تعملها بخطي. ولاد خالتي. خطيه خطيه، شو عم تساوي؟ الو لا خطي. شو عم تعمل بخطي؟ شو عم تعمل بخطي؟ جاي لعندك نحن هون بخطي. بطني اخ راسي عيني. يلا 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 جايين عندك بخطي. يلا بخطي. وليه؟ يلا يلا انا ولاد خالتي والله. ايوه. الليل على خير يا رب. تفضل تفضل خالتي، ما لا غريب. هلا ولاد خالتي، نورتوا البيت. هلا هلا ولاد خالتي. خالتي جوعان جوعان. خالتي بدي خالتي جوعان. الله. ابو خالتي ما عندنا اكل. والله شوف خالتي لا تقول. خالتي جوعان جوعان جوعان، بدنا جوعان. يا مرة وينك؟ ايوه يلا تتخبز وحطي صحن زيت وصحن زعتر بسرعة، قوام هدول جايين والله العظيم. الليلة الليلة سودة سودة سودة. زيت وزعتر والزيادة عليهم، والزيادة عليهم. ولاد خالتي، ولاد خالتي تفضلوا. خالتي زعتر؟ ابو خالتي شو بدي احط-لك؟ ما معي مصاري. خالتي هتدفني وخالتي وخالتي غسلي فاتك خالتي غسلي فاتك الله خالتي حياتي يا ذنب البتاع. وخالتي جيب ميه ابو خالتي. ابو خالتي خلص الزيت. ابو خالتي خلص الزيت. لك مي وكثيرة عليكم وحاجتكم. لك شو عم تعمل؟ شو الحبيب ها؟ علي علي لا تاكل بسرعة، علي ابني. هو شو علي؟ وعلى جوعان. 2 hours later. اهلين ولاد خالتي. انا وخالتي الله وخالتي. لك ابو خالتي شكرا والله. هو بلاي ستيشن ابو خالتي شغال يا عباد. ضيع ضيع بس يا عباد. ابو خالتي لا عباد عباد شغال لك والله يجيني البيت، طولوا بالكم يا جماعة، اعطوك شوي. لا عباد ضيع. لا بس يا خالتي ابو خالتي شو بيشتغل ابو خالتي؟ لك يا ولاد خالتي. الله خالتي بلاي ستيشن بلاي ستيشن ضيع ضيع بس ابو خالتي بس ضيع بس ضيع. توعدني خلاص توقف بعد. لا ايه ايه بس شغال انا شغلت الكمبيوتر ابو خالتي. شغال شغال بس ضيع بس لا ضيع. حول ولا قوة الا بالله. ابو خالتي العب بلاي ستيشن مع ابو خالتي، يلا روح كمبيوتر ابو خالتي. ابو خالتي العب بلاي ستيشن، ما في كمبيوتر. خالتي لا تقتلني هو ابو خالتي. ايه موت يا ابوه ما هو ابو خالتي. ابوه ابو خالتي. يو خالتي لا يتبعنا يو. مين عم يخسر مين عم يربح؟ خالتي عم يربح انا بخسر. بقى لف ودوران مش قال لك شغله، هذا كسر المسكين. لك ابن خالتي، لك ايه الله. واحدة والله يا خالتي. لك اشتريتها جديدة يا بني ادم، اشتريتها جديدة. ها؟ ما ضل بلاي ستيشن. لك بس يا خالتي بس على البيت. على البيت يلا. لك بس لك ليش يا خالتي؟ على البيت. لك بس اخر مرة خالتي. الله خذ الباب بطريقة يلا. اليوم خيو. لك ليش خلق لك ايش عم تعمل؟ مو انت لو خذ الباب بطريقة بناخده. تعال هون. رو رو. لك إيه تعال هون انت وياه. لك طيب بالك تعال. لا حول ولا قوة الا بالله. لك نعم هدول من كل عالم اخذوا الباب، تعالوا لهون فوتوا انتوا وياه. خالتي انت قلعت. خالتي خالتي ما قلعتكم، خلصنا لا تعملوا لي مشاكل. لك بدكم تقلعوني من البيت انتوا؟ مبروك. خلصنا بقى في الجيران. خلص بقى. هداوي جاي. ماشي يا ابو خطي، تكرم. 5 minutes later. احسن شي واحد يمد لهم وينيمون، بيريحونا وبيرتاحوا. جاي جاي جاي. جا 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 جا. سوي ترند هندي. اخ، ناموا وريحونا وارتاحوا. بس بس خلص، ترند الهندي، ترند الهندي. 75 years later. يلا على النوم. يلا ها، ولا صوت. هذا حرمة، تعالي يا زلمة. ابو خطي، ابو خطي، انا بردان ابو خطي. خطي مشوت. لك ايه تصطفلوا، ناموا يلا. انا بردان بردان. اخ يا راسي، والله لو ما الساعة 1 وشوي لحتى اخليهم يطلعوا برا البيت وارتاح منهم. طيب اشوف اذا ناموا ولا لا. ان شاء الله يكونوا نايمين. شو بتعملوا؟ لك مو تركتكم نايمين من شوي؟ انا بردان ابو خطي، بردان ابو خطي. بردان ومشوت، خطفي خطفي. خربوا لي بيتي انتو. بردان ابو خطي. خطي شوب شوب. بردان ابو خطي، بردان انا. خطي خطي شوب. خطي شوب كيف؟ بوظني بوظني كلها. ما بيصير ولا واحد فيكم يتحرك، ان شاء الله ما بتتحركوا، ان شاء الله ما حدا بيتحرك فيكم. بردان.